طبعا نجاحات اخواننا السوريين مستمرة في المانيا. معنا اخونا عدنان، طبعا صاحب صالون في مدينة فيلبات. طبعا بيعرفنا حاله وبيعرفنا عن صالونه. يا اهلا وسهلا، شرفتونا بهالزياره الحلوة اليوم ومبسوطين كثير بشوفكم. معكم عدنان من Republic Barber Shop. طبعا العنوان هو Friedrichstraße 189. 189، راح نكتب لكم اياه. طبعا شو رايك انت بتطبيق Shopfinder، تطبيق وين محلك نزلته لصالونك، فهدك شو الشغلات الكويسة بالتطبيق؟ بالنسبة للتطبيق الرائع جدا جدا للجاليه السورية العربية بشكل عام، ان كان بالنوردان كلياته او غيره باوروبا، ان شاء الله من اكبر لاكبر ان شاء الله، وان شاء الله كل النجاح. الموقع كتير حلو لحدا جاي ما بيعرف الماني كتير، ما بيعرف شيء، بفوت على البرنامج فينه يدور على المحلات القريبة، ما بواجه الصعوبات. في عالم بعدها جديدهم محتاجة لمترجم، محتاجة لشيء، بقى هذا التطبيق رائع جدا، ما بدكم لا مترجم ولا أي شيء. وطبعا التطبيق بيقدم خدمة العروض، أنت بتقدر تحط عروض على المحل تبعك يوميا 100%. وطبعا الناس كلها بتفوت على التطبيق، هو مجانا وسهل كثير، سهل استعماله. شفت فيه صعوبات؟ لا أبدا أبدا، كثير سهل، وخاصة للي جداد مثل ما وضحت إنه بالنسبة للعالم الجديد اللي بتجي لهم كمان كثير هذا الشيء منيح لها، وللقديمة كمان بنفس الوقت للعرب بشكل، لأنه هو التطبيق للعرب كلياتها. طبعا التطبيق فيه للصالونات، فيه للمطاعم، فيه سوبر ماركتات، فيه المستشفيات، فيه للدكاترة والمساجد، كل شيء موجود فيه. طبعا شكرا كثير أخ عدنان، نتمنى لك التوفيق، وإحنا دائما نفرح بإخواننا السوريين ونجاحاتهم في ألمانيا، يعني إن شاء الله من نجاح لقدام إن شاء الله ومحله أكثر. الله يرزقك ويوفقك. شرفتونا وأهلا وسهلا فيكم. الله يخليك، شكرا كثير.